Coucou les filles, j'espère que vous allez bien. Je كتعودوا كلشي بخير لاباس. Ça fait bizarre باش نجلس عاوتاني قدام كاميرا. Ça fait super longtemps. توحشتكم بزاف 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 بزاف. J'espère que vous vous portez bien نتوما وعائلاتكم. الله يشافي مرضانا يا ربي كلهم en général ماشي غير اللي عندهم بيان سور ماشي غير اللي تقاسوا ديرنييرمون بكورونا مي كلشي. والله يرحم اللي ماتوا ويا ربي تشوف من حالنا سورتو ك دابا تزادنا شهر اخر مي جو سوبوز كو بدينا كنولفوا شويه واخا هكاك ومع رمضان غادي تجي شويه مزيانه حيتاش مولفين تنكونوا جالسين في رمضان تيكون رمضان في اوت جويي كنا كنكونوا جالسين ما خدامينش وما قارينش دونك فوالو درت la dernière fois un sondage sur Instagram où قلت لكم est-ce que vous voulez un maquillage chargé ou bien un maquillage soft. Alors صراحة الله أنا j'adore les maquillages اللي هما chargés mais pour vous aujourd'hui je vais essayer باش نقلل باش ندير غير un maquillage qui va être soft. Ça va être un maquillage de tous les jours step by step ونشوفوا ce que ça va donner. نشوفوا ce que ça va donner parce que ما مولفاش. اول حاجه شوفوا هاد les lèvres, j'ai des lèvres qui sont super gercées. يلا alors غندير لهم un baume. J'adore هاد le baume, il hydrate super. Donc البنات pour le maquillage vu que غادي نعتمدوا على un maquillage qui va être vraiment soft ou خفيف, il faut se focaliser على la peau ديالنا. خاص la peau ديالنا تبان كتضوي كتلمع تبان نقيه وتبان ما فيهاش حتى شي حاجه. دونك انا جيم بيان لي تان اللي هما الا ما كنت دايره والو جيم بيان لي تان كي سون غلوي. دونك اهم حاجه البنات بعدا سي لي سوان, سي تهلاو في لابو ديالتكم قبل بيان سور لي ماسك لي سوان ايتترا. en même temps انا غادي نبدا اول حاجه بالسيروم ديال اولين ريكسن. دونك غندير منه غير شي شويه وغنهيدراتي به مع عندي لابو ميكس تاع غراس. دونك لا زون تي كتكون عندي مزيته وهنايا ناشف. دونك غادي ندخل دونك دخلت bien sûr le sérum مزيان la peau. Après je vais prendre la même marque Banana Bright Face Primer. Banana Bright Face Primer. هذا سي ان برايمر اللي كيعطيك واحد شويه ديال اللمعان في لابو, ماشي بحال لي برايمر اللي غادي يسدوا لك لي بور او لا نو, غادي يعطي ان غلو سوبتيل لابو. دونك غنديرو بارتو. شتو كيعطي واحد اللمعه زوينه في الوجه. Après je vais utiliser également Olean Rexon Banana Bright Eye Cream حينتاش هنا سورتو البنات اللي تيقولوا بان التحت ديال عينيهم تيتشقق اولا تيدخل ليه لانتي سيرن ولا. دونك كما قلت لكم بور البنات اللي تيقول لك التحت ديال عينيا فيه لي ريدجول تيدخل ليا لانتي سيرن من تحت عينيا, ضروري البنات ديروا هذا لي كريم ديال العينين, كريم من تحت من عينيكم. ما لقيتوش كريم غادي ديروا زيت ارغان اولا احسن حاجه تقدروا ديروها من تحت العينين ديالكم هو الزيت ديال التين الشوكي. باسكو تيحيد لي ريدول تيحيد ديك الزرقيه من تحت العين, خطير بزاف. ولكن لو فري الي شير وخصكم تلقاو شي واحد اللي يكون فريمون عجبتني لا بوغلويه. دونك خصكم تلقاو شي واحد اللي يكون فريمون كونفيونس باش يبيع لكم داك لو برودوي ويكون نيت اوريجينال. فوالا دونك شتو لا بو غير هكا كتضوي. alors
المرحله الثانيه كنت نورمالمون ناويه ندير هاد الجوج. هذا هو سوان كوريكتور دي بور ديال غيرلان، وهذا سي الماتيفاين مات بيرفكشن بيس ديال هدى بيوتي. سي لا باز ماتيفيونس ديال هدى بيوتي. كنت ناويه نديرهم بجوج، الوغ كو في بلاصه ما غنديرهم بجوج غندير ان سول برودوي اللي هو فيلورغا. هاد البرايمر البنات فيه مجموعين هادوك لي برايمر بجوج بهم. سي ان برايمر اللي غادي يسد لك لي بور، غادي ليسي لك لي الوجه ديالك ولي بور، يفا ليسي لي بور ديالك غيسدهم، وفي نفس الوقت غادي ماتيفي لينا لا زون تي. دونك باسكو انا غرضي اليوم ماشي تماتيفي الوجه كامل، مي هاد لا زون تي هنا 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 وهنا اللي كيسكريتي السيبوم بزاف. دونك كيما قلت لكم هذا تيجمعهم بجوج، و لافونتاج سي كي با سيليكوني، دونك ما كيسدش لينا لي بور بزاف، ما كيطمسهمش. وكاينين الناس اللي عندهم ديزاليرجي من السيليكون، هذا الي با سوبر سيليكوني. فوالا. ثالث مرحله البنات انا غندير فاونديشن. اما نورمالمون تقدروا ديروا غير انتي سيرن وتخرجوا. انا بغيت نوري البنات اللي عندهم باغ كونطخ دي تصبغات، اللي عندهم شي حوايج ان فيت حبوب هذا ما قادرينش يخرجوا بوجههم بحال هكاك. غادي نوريكم ان فيت كيفاش ديروا لو فون دو تان ديالكم. دونك غادي نجيب شويه ديال لو فون دو تان. انا استعملت ديور فوريفر اندر كفر حيتاش لا تيكستور ديالته خفيف. كما قلت لكم استعملت ديور اندر كفر سكين فلاتانت 0.25. كاينين البنات اللي كيبغيو اون كوفرونس توتال، كاينين البنات اللي كيبغيو اون كوفرونس عاديه. انا بالنسبه ليا في ماي نو ميك اب غادي ناخذ شويه ديال لو فون دو تان. غنبدا من لي زون اللي خاصهم تغطيه، اللي هما الوجه الوسط ديال الوجه، وكنسحب لا ماتيير للجناب. كيعطيك واحد الوجه اللي هو تيولي تيبان فايق موقد. هانتوما غنتا غير النص باش تشوفوا لا ديفيرونس. هانتوما دونك هانتوما فوالا لا ديفيرونس من البلاصه اللي فيها الفون دو تان والبلاصه اللي ما فيهاش. هاد البلاصه كتبان فريش وفايقه. الوغ غندير عاوتاني فون دو تان ونابليكيه للجهه الاخرى. دونك كيما قلنا ديما من الوسط وكن نطابوطيو لو برودوي. نطابوط ماشي ما كنجروش ما كنمسحوش. نقدروا الا كنا باغيين البنات واحد اللمعه زائده في الفاونديشن ديالنا ناخذوا فيكساتور. دونك كما قلت لكم الا بغينا اللمعه الزائده غادي ناخذوا فيكساتور اللي يكون غلوي، غنرشوه ديريكتومون في لي بونش وغندوزو فوق وجهنا. هانتوما حينتاش اهم حاجه الا كنا غندير ما غنديروا والو ليتس بلايند ذيز ماذرفاكرز يكون وجه غلوي. وما نساوش ديما الفاونديشن يهبط على لودنين وهنا على الرقبه باش ما تبقاش كتبان لا ديماركاسيون، باش ما يبانش الراس بحال ملصقينو. دابا البنات غادي نهضروا على الكونسيلر اللي هو اهم حاجه. انا الصراحه بدي ندير غير دابا ندير غير
انا كيما قلت لكم ما عنديش بزاف ديال لي ريد وديال لي ريدول، وما عنديش الكحوله من تحت عينيا. مي غنوريكم كيفاش تقدروا تغطيو هذاك لي سارن ديالكم بلا ما غادي تبينوا بانكم راكم مغطينهم. حيت بعدا البنات اللي عندهم لا زون تي ميدما، اقل كميات البرودوي هي اللي كتستعملي في الجبهه ديالك، حيت هي اللي كتزيت بالزربه. الوغ في بلاصه ما غادي تاخدي كوريكتور كوريكتور in anyway بلاصه غادي تاخدي كوريكتور اورانج وغادي ديريه من تحت من عينك، غادي تاخدي ان كوريكتور اللي غادي لورانج ولكن يكون غير 2 درجات اغمق من العين ديالك، وغادي ديريه فوق البلايص اللي انت حاسه بهم بانهم. دونك تديري غير شويه وكتدمجي بحال هكا. دونك هذه هي first step التغطيه ديالك. عاد غادي تابليكي لونتي سيرن ديالك. انا لونتي سيرن تنفضل بان ديما ندير بزاف لونتي سيرن، كل اللي بغى يكون تنبغي البلاصه تبان بيضاء، ماشي بيضاء عاوتاني، راه غير درجه وحده فوق من لا كولور ديالك. الوغ عندنا 2 طرق ديال الناس، كاينين اللي كيديروا ليه هكا، اللي كيديروا ليه هكا خاص يكون الفيس ديالهم الا كان عندك هارت شيب وجهك هكا علاش كالقلب، تقدري ديري هكا باش كتجبديه. سينو الا كانتي وجهك اصلا طويل غادي خصنا نديرو لونتي سيرن هكا باش كتسحبي العين والوجه ديالك الفوق. انا باغ كونطخ وجهي مدور غنزيد غير هكا، مي غنجر هادي باش نعادلها معاها. دونك فهمتوني، الواحد الا كان عنده وجهه هارت شيبت غادي يدير بحال هاد اللقطه هادي، عنده وجهه طويل غادي يدير هكا. وما يكونش لونتي سيرن فاتح بزاف عليك. دونك كيما قلت لكم لو لونتي سيرن ما يكونش فاتح عليك بزاف باش ما يعطيش يبين لك انا من تحت من الوجه مقبص. وخصنا نستعملوا الاندر تون المزيان لينا، بحال دابا انا كنستعمل اندر تون شويه مايل على صفوريه. الناس اللي عندهم غوز غادي المهم غادي تتبعوا chart of colors، داك الويل chart of colors، وغادي تفهموا الاندرتون نقدر نشرحه لكم في فيديو اخر. حيتاش كاينه وحده مثلا اللي كيكون وجهها سميمر شويه وكدير اونتي سيرن بحال ديالي انا، غادي يجيها من تحت من عينها كري وكتقول لك لونتي سيرن خايب. لا، لونتي سيرن ماشي خايب، لونتي سيرن انت اللي ما اختاريتيش الاندرتون ديالك المزيان. المهم الاندرتون في الفاونديشن وفي لونتي سيرن غادي نهضروا عليه مره اخرى. انا راه درت شويه لونتي سيرن هنا وهنا باش تنفتح. تاني اهم حاجه بالنسبه للمكياج اللي هو ديال ديما الحجبان، انا غادي نستعمل الكابراو ديال بينيفيت حيت احسن برودكت تيبقى ليا في حجباني. اوبسي، عندك هو عندك اناستازيا، ماك، لونكوم وميلاني، هادو هما لي وريفولوشن، هادو هما لي برودوي اللي استعملت وفريمون تيبقاو. حيتاش انا ما عنديش، انا الا بغيتي تجربي شي برودوي ديال الحجبان جربيه فيا، اللي ما عنديش انا زغب. دونك دوكو سوا لو برودوي غادي يشد سوا ما غاديش يشد. الوغ تنبدا من التحت ديال الحاجب كنرسم بحال هكا، غنجي الفوق ندير بحال هكا، املأ الفراغ بما يناسب.
جيت كنخلع. دونك درت نفس الحاجه اون اتوندون. ابري هنا القدام ديال الحاجب البنات كنخفو يدينا وكنطلعو بحال زغيبات. فوالا. باقي مع فاش غادي نديرو لا بودر ما تخافوش راه غادي يزيد شويه يتادوسا لا كولور، ما غاديش تبقى بحال هكا فونسي. فوالا. دونك الا بغينا البنات اي برودكت، كان سائل كان ليكويد، كان سائل ليكويد، كان ليكيد، كان كريم، كان جل، كان اي حاجه تتبغي كتبغي تثبتيها، اشنو كديري؟ ضروري كديري بودر فوق منها. دونك انا باش ما يتزيتوش ليا الحجبان، سورتو مع الراكش وتيكون الصهد وتيكون هذا، غادي ناخذ اناستازيا الباودر ديالها color dark brown، و غادي ناخذ بانسو رقيق وغادي غير نثبت سورتو التايل، سورتو داك الاخر. ضروري تيجي حاجب احسن من حاجب، ما فهمتش انا حاجه عندنا كاملين. الو وحنا كنهضروا على التثبيت، خصنا نثبتو الوجه حتى هو. دونك شتو هنايا مثلا دخل هنا ما كاينش كريسز، ولكن ما كاينينش دوك، ما داخلياش لونتي سيرن في وسط من هادوك، مي كوميم غادي نشوف الفوق. انا ما داخلش ليا حيت لونتي سيرن صراحه مور دان كونسيلر ديال لوريال احسن انتي سيرن يمكن لك تستعمليه في حياتك. ما كيدخلش في وسط لي غيد جو التغطيه ديالته واعره، مي كوميم كيما قلت لكم غادي نرجع لهاد البليصات هادو، غادي نتاكد بان ما بقاوش عندي الكريسز. غادي ناخذ لا بودر ديال لورا ميرسي، فلنبدا التثبيت. غنشوفوا الفوق، غنشوفوا الفوق، نثبتوا هنا جناب لو ني كامل، جناب كاع البلايص اللي تيكون تيلصق فيهم لونتي سيرن و تيقدر يكريسي هي تيدخل في وسط التنيات. فوالا. الجبهه انا حيتاش كتزيت، ردوا البال بان حنا كي وسميتو ما درت ليهمش. علاش؟ حيتاش غناخذ بانسو فلافي بحال هكا كبير وغادي نحيد بعدا الباودر وداكشي اللي بقى في الغطايه فريمون شويه غندوزو، حيتاش كما قلنا. دونك نتفكروا اش قلنا في الاول بان بغينا نحافظوا على داك لو كوتي غلوي، داك الكوتي ديال لمعات البشره ديالتنا النورمال. باش نزيدو انتنسيفيو ديك الغلوينيس في الوجه، داك انتنسيفيو داك لو كوتي لومينو في الوجه، غادي ناخذ لا بودر ديال اور غلاس، دايره هي بحال شي هايلايت، غير هي بودر فيكساتريس. شتو؟ حيت ما هي مغمو، ما هي مجهده كي الهايلايت، وما هياش مات. وغادي نشوفوا المرايه ونثبتوا هاد لي بارتي. نايس جلو، love it. شوفوا الفرق، هنا فلات، هنا جلو.
دابا جا لو طور ديال البرونزر. غناخذ البرونزر ديال اور جلاس حتى هو. علاش؟ حيتاش حتى هو فيه ديك اللمعه. وغنابليكيه في لي بيريمتر رائع. il est beau. Voilà. حتى البانسو البنات خذوا بانسو بحال هكا شي حاجه اللي تعاونكم بانكم ديروا غير هاد البلاصه تو كيرف اوت هاد البلاصه بوحدها، ما يبقاش كيتوزع عليكم البرونزر في الوجه كامل. فوالا دونك ابري ما ابليكينا لو برونزر الوجه كامل، غادي ناخذ بانسو يكون بحال هكا فلافي، ناخذ نفس البرونزر وغادي نابليكيه هنايا من الداخل ونجرو هكا باش كتبان العين بحال مسحوبه على برا. خدع السينمائيه. هانتوما شفتوا؟ جا لو طور ديال بلاش. غناخدو بانسو بحال هكا. خديت بلاش فراج اللي هو بيش. غنحيد الزائد و غنابليكيه هنا فوق من هذا. البنات اللي عندهم وجههم رقيق وصغير وبغاو يبرزوه غادي يجيبوه حتى لهنا ويابليكيو. البنات اللي بحالي ديجا عندهم الحناك غادي ابليكيوه غير في هذه الجهه وندمجوه مع البرونزر. فوالا اخر حاجه غادي نابليكيها بالنسبه لو تان هو الهايلايت. دونك غادي تاخدي هايلايت على حساب لا كارناسيون ديالك. انا غادي نخلط هاد الجوج، نقدر نخلطهم كاملين هكا. جادور هاد لا باليت. كما قلنا الوجه خصو يبان هيلثي تيلمع كيضوي، حيتاش ما غنديرو والو بالعينين. فوالا انا بالنسبه ليا غادي نوتيليزي لو فيكساتور ديال هدى بيوتي حيتاش شويه كيماتيفي. فوالا دونك هذاك الفيكساتور اللي كديريه في الاخر كيدوب جميع هذوك لي زيليمون اللي درنا في وجهنا كلهم، ما كيخليش لنا كتبان لا بودر فين محطوطه، كيدمج لينا راسو دوك لي برودوي كاملين. وتقدري في نفس الوقت الا كان الهايلايت ديالك بحال دابا ما كيبانش بزاف ولا شي حاجه تقدري ترشي بحال هكا فيكساتور خليه ينشف غير شويه. غادي ناخذ البانسو ديال الهايلايت ونجي غير فوق هنا ونانتونسيفي. شفتوا هو ديجا وجهي انا راه ولا بحال ديسكو بون، ولكن فوالا. وحاجه اخرى البنات غادي نحاولوا ناخذوا ان بانسو اللي هو رقيق بحال هذا ياك، ولا
دونك خديت ان بانسو اللي هو رقيق بحال هكا، غادي ناخد الهايلايت و غادي نابليكيه في الوسط ديال العين، في الدمعه ما عرفتش كيسمى، المهم انر كورنر ديالنا بحال هكا. باش كتبان العين فايقه. نديرو نفس الشيء الجهه الاخرى. فوالا، وغادي ناخدو بانسو بحال هذا نفس الشيء، غير هو كنديرو الهايلايت هنا. عدنا. دونك درت الايلاينر، لصقت شفار، وغندير كحل في وسط عينيا. نتوما البنات تقدروا تيوتيليزيو كما قلت البنات اللي عينيهم صغار يديروا قلم بيض في وسط العين، ماسكارا وصافي and you're gonna be done. غادي تكونوا ساليتو. المهم نخلي حيت هاد العين بقات كدم عليا بالشفار. الشفار ابروبو اللي درت من عند بلينك لاشز، لا ريفيرونس ساسي، زوينين عندهم هاد لا مارك، زوينه عندهم الشفار. دونك غنتسنى حتى تنشف ليا هادي شويه. دابا بالنسبه للفم غنمسحو، اون فا روتيري هذاك البوم اللي درنا. ابخي ما حيدت لو بوم ا ليفغ البنات، غادي ناخد شويه اللي بقى ليا في دولتشيكي، كريون ديال دولتشيكي، غنطراسي به من لي كوميسور هنايا، كنجر لبرا، ومن لي كوميسور عاوتاني كنحاول نجيب لا فورم غوند. حتى l'arc de Cupidon. Keep it so. Here we go. غنعمر فوالا، وغادي ناخد ليكويد ليب ديال ويت ان وايلد في لا كولور روبيل روز. المهم bref روبيل روز صافي. j'adore cette couleur. ودابا سوا ديروا فوق منه غلوس اولا تخليوه بحال هكا. انا غادي نمشي نقلب على شي كولور تكون فاتحه اكثر، غنديرها في الوسط باش تعطيني فوليوم اكثر. غندير فيكساتور لاخر مره غنكونوا سالي. فوالا. الوغ فينالمون ما درتش فين حطيته، ما درتش روج ليفر. لقيت هاد ليكويد ميتال شادو ديال الهدى بيوتي اللي فيهم جهه ميتال وجهه مات. درت المات ديالو هو اللي عطاني هذا. غادي نديرو غلو سيتر. سالينا فوالا. باش نقلب على شي بيريك تجي مع هادشي زوينه ونعاودو نتلاقاو. فوالا درنا زعما اليوم مكياج مثبت داير عقلو. فوالا لي في. الوغ
J'espère يكون عجبكم le résultat. J'espère تكونوا استفدتوا شوية من la vidéo. من هاد les vidéos bien sûr. إلا كان تخصكم شي حاجة ما تنساوش. Vous pouvez m'envoyer des messages que ce soit sur Snapchat, sur Instagram, par DM كيما عجبكم. Je serai prête à répondre à toutes vos questions. Je vous fais d'énormes bisous. À la prochaine. Bye bye.